السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيه وزارات البوكيستات كي دايرين؟ كيف داير مع الاحوال؟ عطله سعيده الجميع. واش راكم مبروكه؟ جيت اليوم ندوي لكم على فوائد ديال التمر غني عن التعريف ومتواجد في جميع انحاء بلدان العالم او انحاء المغرب. آه كاين كما كتعرفوا بلي التمر عنده بزاف الانواع. كاين التمر المجهول، كاين بزاف الانواع وعندهم بزاف الفوائد. انا اليوم جيت نعطيكم بعض الفوائد ديال التمر. نتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبوكم هاد الفوائد اللي غادي نعطيكم ديال التمر ما تبخلوش عليا باللايك والاشتراك في القناه باش تعم الفائده تعم الفائده الجميع. ونعطيكم بعض الفوائد ديال التمر اللي هو كالتالي. الفوائد ديالو والاضرار ديالو. نعطيكم نقطه واحد حاجه اخرى، ان التمر قبل النوم. يحتوي التمر على العديد من الفوائد، ولكن هل هو من الممكن تناول التمر قبل النوم؟ التمر هو أحد أنواع الفاكهة التي تقدم العديد من الفوائد للجسم، وسنتعرف فيما يأتي على فوائد تناول التمر قبل النوم. فوائد تناول التمر قبل النوم. يعد التمر من أفضل الوجبات الخفيفة التي يمكن تناولها قبل النوم، فهناك العديد من الفوائد المحتملة لتناول التمر قبل النوم، مثل يمد الجسم بالألياف. من فوائد تناول التمر قبل النوم أنه يمد الجسم بالألياف ضرورية للحفاظ على صحة الجهاز الهضمي وانتظام حركة القولون والحماية من الإصابة بالإمساك الأمر الذي يساعد في تحسين الهضم والحصول على النوم المريح ليلا. يساعد في تنظيم الوزن، ينظم مستويات السكر في الدم، يقلل من الشعور بالتعب، يحافظ على صحة الأمعاء، يقلل من خطر الإصابة بأمراض القلب. يملك فوائد أخرى، من بينها يعزز من صحة الدماغ، ينظم ضغط الدم، يحسن من عملية الأيض، يحمي من الإصابة بهشاشة العظام. أضرار تناول التمر قبل النوم: زيادة الوزن، مشكلات في الكلى، تحسس. طرق تناول التمر قبل النوم: يمكن تناول التمر قبل النوم بعد طرق، مثل التمر، حيث يتم تناول التمر كثمرة بشكل مباشر مع المكسرات، إذ يمكن دمج التمر مع بعض المكسرات مثل اللوز والفواكه المجففة الأخرى. العصير، حيث يمكن صنع عصير باستخدام التمر والحليب. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيه وزارات البوكيستات كي دايرين؟ كيف داير مع الاحوال؟ عطله سعيده الجميع. واش راكم مبروكه؟ جيت اليوم ندوي لكم على فوائد ديال التمر غني عن التعريف ومتواجد في جميع انحاء بلدان العالم او انحاء المغرب. كاين كما كتعرفوا بلي التمر عنده بزاف الانواع. كاين التمر المجهول، كاين بزاف الانواع وعندهم بزاف الفوائد. انا اليوم جيت نعطيكم بعض الفوائد ديال التمر. نتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبوكم هاد الفوائد اللي غادي نعطيكم ديال التمر ما تبخلوش عليا باللايك والاشتراك في القناه باش تعم الفائده تعم الفائده الجميع. ونعطيكم بعض الفوائد ديال التمر اللي هو كالتالي. الفوائد ديالو والاضرار ديالو. نعطيكم نقطه واحد حاجه اخرى، ان التمر قبل النوم. يحتوي التمر على العديد من الفوائد، ولكن هل هو من الممكن تناول التمر قبل النوم؟ التمر هو أحد أنواع الفاكهة التي تقدم العديد من الفوائد للجسم، وسنتعرف فيما يأتي على فوائد تناول التمر قبل النوم. فوائد تناول التمر قبل النوم. يعد التمر من أفضل الوجبات الخفيفة التي يمكن تناولها قبل النوم، فهناك العديد من الفوائد المحتملة لتناول التمر قبل النوم، مثل يمد الجسم بالألياف. من فوائد تناول التمر قبل النوم أنه يمد الجسم بالألياف ضرورية للحفاظ على صحة الجهاز الهضمي وانتظام حركة القولون والحماية من الإصابة بالإمساك الأمر الذي يساعد في تحسين الهضم والحصول على النوم المريح ليلا. يساعد في تنظيم الوزن، ينظم مستويات السكر في الدم، يقلل من الشعور بالتعب، يحافظ على صحة الأمعاء، يقلل من خطر الإصابة بأمراض القلب.
يملك فوائد أخرى، من بينها يعزز من صحة الدماغ، ينظم ضغط الدم، يحسن من عملية الأيض، يحمي من الإصابة بهشاشة العظام. أضرار تناول التمر قبل النوم: زيادة الوزن، مشكلات في الكلى، تحسس. طرق تناول التمر قبل النوم: يمكن تناول التمر قبل النوم بعد طرق، مثل التمر، حيث يتم تناول التمر كثمرة بشكل مباشر، مع المكسرات، إذ يمكن دمج التمر مع بعض المكسرات مثل اللوز والفواكه المجففة الأخرى. العصير، حيث يمكن صنع عصير باستخدام التمر والحليب. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيه وزارات البوكيستات كي دايرين؟ كيف دايرين مع الاحوال؟ عطله سعيده الجميع وبشركم مبروكه. جيت اليوم ندوي لكم على فوائد ديال التمر غني عن التعريف ومتواجد في جميع انحاء بلدان العالم او انحاء المغرب. كاين كما كتعرفوا بلي التمر عنده بزاف الانواع. كاين التمر المجهول، كاين بزاف الانواع وعندهم بزاف الفوائد. انا اليوم جيت نعطيكم بعض الفوائد ديال التمر. نتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ولا عجبكم هاد الفوائد اللي غادي نعطيكم ديال التمر. ما تبخلوش عليا باللايك والاشتراك في القناه باش تعم الفائده تعم الفائده الجميع. ونعطيكم بعض الفوائد ديال التمر اللي هو كالتالي: الفوائد ديالو والاضرار ديالو. نعطيك نقطه واحد حاجه اخرى، ان التمر قبل النوم. يحتوي التمر على العديد من الفوائد، ولكن هل هو من الممكن تناول التمر قبل النوم؟ التمر هو احد انواع الفاكهه التي تقدم العديد من الفوائد للجسم، وسنتعرف فيما ياتي على فوائد تناول التمر قبل النوم. فوائد تناول التمر قبل النوم: يعد التمر من أفضل الوجبات الخفيفة التي يمكن تناولها قبل النوم، فهناك العديد من الفوائد المحتملة لتناول التمر قبل النوم، مثل يمد الجسم بالألياف. من فوائد تناول التمر قبل النوم أنه يمد الجسم بالألياف ضرورية للحفاظ على صحة الجهاز الهضمي وانتظام حركة القولون والحماية من الإصابة بالإمساك، الأمر الذي يساعد في تحسين الهضم والحصول على النوم المريح ليلا. يساعد في تنظيم الوزن، ينظم مستويات السكر في الدم، يقلل من الشعور بالتعب، يحافظ على صحة الأمعاء، يقلل من خطر الإصابة بأمراض القلب. يملك فوائد أخرى، من بينها يعزز من صحة الدماغ، ينظم ضغط الدم، يحسن من عملية الأيض، يحمي من الإصابة بهشاشة العظام. أضرار تناول التمر قبل النوم: زيادة الوزن، مشكلات في الكلى، تحسس. طرق تناول التمر قبل النوم: يمكن تناول التمر قبل النوم بعد طرق، مثل التمر، حيث يتم تناول التمر كثمرة بشكل مباشر، مع المكسرات، إذ يمكن دمج التمر مع بعض المكسرات مثل اللوز والفواكه المجففة الأخرى. العصير، حيث يمكن صنع عصير باستخدام التمر والحليب. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيه وزارات البوكيستات كي دايرين مع الاحوال؟ عطله سعيده الجميع وبشركم مبروكه. جيت اليوم ندوي لكم على فوائد ديال التمر غني عن التعريف ومتواجد في جميع انحاء بلدان العالم او انحاء المغرب. كاين كما كتعرفوا بلي التمر عنده بزاف الانواع. كاين التمر المجهول، كاين بزاف الانواع وعندهم بزاف الفوائد. انا اليوم جيت نعطيكم بعض الفوائد ديال التمر. نتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ولا عجبكم هاد الفوائد اللي غادي نعطيكم ديال التمر. ما تبخلوش عليا باللايك والاشتراك في القناه باش تعم الفائده تعم الفائده الجميع. ونعطيكم بعض الفوائد ديال التمر اللي هو كالتالي: الفوائد ديالو والاضرار ديالو. نعطيك نقطه واحد حاجه اخرى، ان التمر قبل النوم. يحتوي التمر على العديد من الفوائد، ولكن هل هو من الممكن تناول التمر قبل النوم؟ التمر هو احد انواع الفاكهه التي تقدم العديد من الفوائد للجسم، وسنتعرف فيما ياتي على فوائد تناول التمر قبل النوم. فوائد تناول التمر قبل النوم:
يعد التمر من أفضل الوجبات الخفيفة التي يمكن تناولها قبل النوم، فهناك العديد من الفوائد المحتملة لتناول التمر قبل النوم، مثل يمد الجسم بالألياف